Bien le bonjour, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Alors, علاش قررت انني ندير هاد لا فيديو هادي باسكو طرات ليا une petite histoire مع الصديق ديالي وقع ليه ان بروبليم مع البنكة ديالو مع لو كريدي ايموبيلي ديالو. ملي مشينا باش نحلو المشكل قلنا لهم عطونا لو طابلو دامورتيسمون ديالو. اون فوا عطاوه لينا لا بنك هداك لو طابلو دامورتيسمون بالنسبه لأون بيرسون اللي ما عندهاش دي نوسيون ديال الكونتابيليتي ولا ما عندهاش دي نوسيون ديال ليكونومي اون جينيرال سي تري ديفيسيل باش تفهم هادشي. دونك شرحت ليه داكشي اللي فهمت انا وداكشي اللي كنعرف. Et voilà, je me suis dit que c'était l'occasion de faire une petite vidéo باش نشرحو للناس كلهم. دونك خديت هذاك لو طابلو دامورتيزمون ديال لا بنك ديالو. بون بلا ما نقولو السميه ديالها سي اون سيغتان بنك فيرت. مي خديت هذاك لو طابلو و je l'ai transcrit sur Excel et voilà ce que ça donne. Alors هنا في لو طابلو دامورتيسمون كنلقاو بزاف ديال لي شيفر، بزاف الارقام، بزاف ديال كتفهم حتى شي حاجه. plutôt c'est simple, c'est assez simple. Alors كنبداو الفوق كيعطيونا لو كابيتال. لو كابيتال اون لوكورونس هنا عندنا 300 الف درهم، 30 مليون. لو كابيتال ولا بعض الخطرات كيديروا لك نومينال، كيعني شحال ديال الفلوس تسلفتي، شحال ديال الفلوس خديتي. يعني نهار سنيتي الكونطرا ديالك، نهار تاكسبت لك لو بري الكريدي، شحال طاح لك في الكونط ديالك. هنايا في هاد لوكا عندنا 30 مليون 300 الف درهم. تري بيان. الوغ لا دوغي ديالو 300 شهر اللي هي 25 عام، اللي هي لا دوغي الكثيره اللي كيتسلفوا فيها الناس. دار على 25 عام كو سوسوا في ديال السكن الاقتصادي ولا في السكن العادي كيديروا دار على 25 عام، والابناك غالبا ما كيقبلوا، يعني كيقبلوا هاد 25 عام الا كان لاج ديالك شويه باقي صغير. الوغ لو طو، le taux très intéressant. Le taux هنا عندنا 6,5%. Mais attention, le taux 6,5% هنا كنهضروا على ان كالكول ديغريسيف، ماشي ان كالكول سامبل او لا كونستون. ان كالكول سامبل شنو كيعني 6,5%؟ كتعني ان الا تسلفتي 100 درهم كترجعها ب 6.5% ديالها. يعني كترجع ال 100 درهم وكترجع معاها 6.5% اللي هي 6 دراهم ونص. الا تسلفتي 100 مليون غادي ترجع 6.5% ديالها، 6 مليون ونص غادي ترجع. هذه هي 6.5% ديالها من 100 مليون. دابا لو طو ديغريسيف ولا لي زانتيري ديغريسيف كاين ان اوتر كالكول. هاد لو كالكول هو اللي كيبينو هاد لو طابلو دامورتيسمون هذا. يعني الا جيتي تشوف في الاخر ديال الحاله غادي تلقى راسك انك مرجع الكريدي ماشي ب 5% وانما مرجعو ب 100% او 120% باش نرجعو. مي حنا غنشوفو هادشي ان شاء الله. لا دوفيز كيقول لك لا دوفيز لا بد باش يقول لك هاد الارقام كلهم باش من دوفيز. لو دوفيز سي ماد درهم ماروكان ou l'assurance 0,43%. Alors ce qu'il faut savoir c'est que 0,43% هي على المونطون à rembourser كامل، يعني كابيتال بلس انتيري ديال البنكة. كابيتال بلس انتيري ديال البنكة كتخلص عليه واحد لاسيرونس à hauteur de 0,43%. هاد لاسيرونس كتصلح، لاسيرونس ساهله. هاد لاسيرونس كتصلح نهار غادي تموت، غادي هذاك لو بيان ايموبيلي ديالك الله يجعلك ما تكون خلصتي فيه غير شهر ولا شهرين ديال الطريطه، اولا خلصتي فيه كلشي، خلصتي 25 عام قل شهرين. في كاع الحالات لاسيرونس كترجع الفلوس لي زايون دروا. يعني ماشي كترجع الفلوس، هي كترجع الفلوس للبنكه، والبنكه كتعطي البيان ايموبيلي للناس لي زايون دروا، يعني الورثه ديالو كياخذوا داك لو بيان. تري بيان. الوغ لا بيريوديسيتي منسويل، يعني كل شهر، يعني ماشي انويل، منسويل جاربه العام عن كلشي. لا دات انيفرسير هي لو 1 دو شاك موا.
Bon, هنا la date anniversaire أنا باش pour simplifier درت le 1 le premier de chaque mois. Mais ouais على حساب إمتى كتبدا الخلاص ديال الكريدي ديالك، يقدر يكون في لو 12 يقدر يكون في لو 15 يقدر، ça dépend. Très bien. Donc دابا كندوزو لو tableau d'amortissement. Le tableau d'amortissement كنبداو بلو numéro ديال l'échéance. Le numéro de l'échéance c'est assez simple: 1 2 3 4 5 6 وانت غادي. La date d'échéance قلنا هو انت كتخلص في لو 1 de chaque mois، يعني هذا شهر واحد 2021. Encore pour simplifier le calcul بديت من شهر واحد 2020 باش يكون لو كالكول سامبل. دونك هذه اللي جينا نشوفوها غادي نلقاوها سي لو 1 1 2021، وهذه اللي من وراها سي تو سامبلومون لو 1 2 2021، يعني كل 1 واحد في الشهر كتخلص. لو مونطون ديال ليشيونس. الوغ ايشيونس بعدا شنو هي الايشيونس؟ كنقراوها بزاف في الطابلو دامورتيسمون. ايشيونس هي كنقولوا وصلت ليشيونس، يعني وصلت الوقيته فين خصك تخلص. ليشيونس هي الوقيته اللي خصك تخلص فيها. تري بيان. الوغ المونطون ديال ليشيونس هنا عندنا 2133.12 درهم. هاد ليشيونس هادي تقدر تختارها واش بغيتي اون ايشيونس كونستانت ولا اون ايشيونس فاريابل. اون ايشيونس كونستانت يعني كتبقى 25 عام وانت كل شهر كتخلص نفس ليشيونس 2133 درهم فاصلة 12. هي اللي كيديروها كاع الناس في الطريطات، تقريبا كاع الناس. كاين مثلا الناس اخرين بوغ دي بيان كبار اللي عندهم واحد المدخول كبير بالنسبه للشركات كيديروا واحد ليشيونس فاريابل. ليشيونس فاريابل هي تقدر مثلا تبدا في الاول 3 سنين الاولى كتخلص 4000 درهم، شويه من بعد كتبدا تخلص غير 3000 درهم، شويه ملي كتقرب تسالي الكريدي ديالك كتبدا تخلص غير 500 درهم. دونك هذه هي ليشيونس. ليشيونس شنو هي؟ هنا مونطون ايشيونس 2133.12 هو داكشي اللي كيتقطع لك من البنك ديالك، يعني كتدخلك 4000 درهم ديال الصالير في الشهر مثلا كيقطعوا لك من 2133.12، وداكشي اللي بقى راك كتاكل انت وليداتك. هذه هي ليشيونس. الوغ هاد ليشيونس هادشي اللي كاين هنا شنو هو لو ديتاي ديالها. دابا غنشوفو غندخلو لسو كي بلوز انتريسون كو هادشي هذا. دونك على بركة الله. الوغ كنبداو هنا بلو كابيتال امورتي. شنو معنيت كابيتال امورتي؟ لو كابيتال قلنا هو هذا 300 الف درهم ديالك، يعني انت في القطعه الاولى اللي قطعوا لك 2133 درهم، يلا حيدوا لك 400 درهم فاصلة 62 من هاد 30 مليون اللي انت كتسالها. والباقي ديال ديال هاد 2133 درهم الباقي سو فورم دو انتيري 1462 درهم فاصلة 50. انتيري يعني فلوس البنكه، يعني الرباح اللي غادي يربحوا معاك، لانتيري ديال ليشيونس و لا تاكس سور لا فالور اجوتي لا تي في. شنو معنيتها؟ معنيتها ان فهاد 2133 درهم انت راك رجعتي 400 درهم من فلوسك اللي خديتي من ديك 30 مليون، ولكن رجعتي 1462 درهم ونص خلصتيها للبنكه، رجعتي لانتيري الخلاص ديال البنكه خلصتيهم فيه. وهاد 1462 درهم عليها 162 درهم ونص ديال التيفيا تاكس سور لا فالور اجوتي اللي بالنسبه للابناك كتكون 10%. الوغ شنو هي تاكس سور لا فالور اجوتي؟ باختصار لا تيفيا هي واحد لا تاكس كتاخدها الدوله على اي حاجه تباعت او تشرات، كو سو سوا خدمات او لا دي بيان. دونك درت واحد بتيت بريزونطاسيون هنا باش اون غرو تعرفوا شنو هي لا تيفيا. لا تيفيا كاينه 20% في الطو نورمال، يعني ملي كتكون كتشري بسكوي ولا كتشري شي حاجه من الحانوت كتخلص 20% ديال التيفيا. يعني اون تيوري ما كنهضر في لا تيوري ان داك مول الحانوت ملي كتعطيه 100 درهم اولا ملي كتمشي عند الحلاق كتعطيه 100 درهم راه 20% كتمشي للدوله. كاين لو طو ديال 14% عاوتاني، كاين 14% كيديروها في داكشي ديال لي ترونسبور ولا ميساجري، كاينه 14% ديال التيفيا. وكاينه 10% هي اللي كيخضعوا ليها لو سيكتور بانكي و لو سيكتور فينانسي اون جينيرال،
بي عندنا 7% كاين دي زاكتيفيتي اللي كيخلصوا المينيموم ديال 7%. بيان نرجعوا لو طابلو ديالنا. دونك قلنا لانتيغي 1462 درهم، ولا تاكس سور لا فالور اجوتي اللي هي 10% هي 162 درهم. الوغ بوتيت بريسيزيون، راه ماشي كتخلص 10% على هادي، على هاد 1462.50، ولكن نتا لي زانتيري راه كيساو هاد الجوج هادو، هادي بلوس هادي، التوتال ديالها 1625 درهم. دونك نتا راه هادي هي 90%، دونك 1462 لانتيري هي 90% من داكشي اللي غادي تخلص، و 10% هي لا تاكس سور لا فالور اجوتي. دونك جيسبر نكون كلير. بلوس هادشي كامل كتخلص 107 درهم على لاسيورونس، ديك لاسيورونس اللي هضرنا عليها في الاول ديال 0.43%، يعني لاسيورونس الشهر الاول كتبدا تاكل معاك 107 درهم كل شهر. تري بيان. الوغ وحنا سايرين وحنا غاديين بحال هكايا، دونك كل اشيونس فيها نفس الثمن ديال 2133. انت عندك المونطون كونستون، و كتبقى غادي بحال هكايا. ربع الشهر ليشيونس الثانيه خلصتي 402 درهم من الكابيتال، و 1460 درهم من لانتيري، وهي غادا وهلم جرة وهلم جرة، لاسيرونس كتبقى كونستونت. الوغ هنا عندنا كابيتال ريستون دو. شنو معنيت كابيتال ريستون دو؟ هنا كيقول لك ان في هاد ليشيونس، في الاخر ديال هاد ليشيونس هادي، الاخر ديال هاد ليشيونس، ها شحال باقي كنتسالوك في لو كابيتال؟ كنتسالوك 299599 درهم. يعني غروسو مودو 30 مليون قل هاد 400 درهم. هاد 30 مليون قل 400 درهم. يعني هنا كيقول لك شحال ديال الكابيتال باقي لك خصك تخلص كل شهر. كيقول لك شحال باقي لك. تري بيان. دونك في كل الاخر ديال العام، في الفان ديال ليكزيرسيس، يعني الاخر العام، كيقول لك في هاد الطابلو كاين هنا الوغ توتال ديال لاني 2021 خلصتي 25000 درهم و577 درهم. هي داكشي اللي خلصتي في العام كامل، داكشي اللي تقطع لك في العام كامل. هاد 2 مليون ونص والصرف يلاه خلصتي منها 4900 درهم من ديك 30 مليون اللي تلاشتي، وخلصتي البنكه. الرباح ديال البنكه في هاد العام هذا هو 17000 درهم 418 مليون و700. وحق الدولة يعني لا تي في 1935 درهم، ولاسيرونس دات معاك 1290 درهم. اي بيان سور كابيتال ريستون. بون هادي واحد لا سوم ديال كاع هاد الكابيتال ريستون، مي هاد لانفورماسيون هادي ما كتصلح حتى شي حاجه، ما كتكونش في الطابلو دامورتيسمون اصلا، مي جوست باسكو انا درت اون فورمول في اكسل باش احسب ليا كلشي في مره، حسب ليا هادي من نورمالمون هادي ما خصهاش تحسب. تري بيان. دونك وكنبقاو غادي وهلم جرة 2021 2022 2023 2024 وحنا غادي نفس القضيه. ليشيونس باغ اكزومبل هنا عندنا ليشيونس نيميرو 40 شهر 4 2024، نفس المونطون كتخلصو ديما كتخلص داكشي اللي كتخلص في الكابيتال ديالك. الفلوس اللي خديتي داكشي اللي كترجع منها قل بزاف من داكشي الربح ديال البنكه. تي في لاسيرونس ما كتحركش، وها شحال بقى لك، وهلم جرة بقى هابط حتى الاخر. لو الاخر 2045، الاخر ديال 2045 ساليتي 25 عام ديال الطريطه. شنو كيقول لك في اخر اشيونس غادي غتخلص فيها 2133 درهم. شنو غتخلص فيها؟ غتخلص فيها 2014 درهم فاصله 71 ديال الكابيتال ديالك، و9 دراهم و82 ديال لي زانتيري ديالهم هما ديال البنكه، بلوس 107 دراهم بلوس درهم فاصله 90 ديال لي 10% ديال حق الدوله، بلوس 107 دراهم
ديال لاسيغونس. شنو غادي قبل ما نجيو لي ريزولطا فينو، شنو غادي نستنتجو، شنو كيبان لينا من هادشي؟ كيبان لينا ان لا بنك كتبدا اولا كتبدا محد كتعطي الفلوس، يعني كتبدا منك تبدا تعطي الفلوس كتبدا تخرج فلوسها هما الاولين، لي زانتيري ديالك اللي تخرجهم هما الاولين، كتضمن الفلوس ديالها باش اون فوا توصل مثلا لهنا، بار اكزومبل توصل مثلا لهنا لهاد 2043 بار اكزومبل ولا 2042 وتوصل لهنايا وانت ما بقيتيش باغي تخلص، هي ديجا تكون دخلات فلوسها، دخلات الفلوس بزاف ديال الفلوس دخلاتهم. كتجي انت كتقول لك شوف فلان انت هي راه مابقيتيش كتخلص، ولكن راه بقى لك 66000 درهم ديال كابيتال غيستون ديالك 66000 درهم، دونك خصك تخلص 66000 درهم. نتابعوك عليها، نقدروا نسمحوك في لي زانتيري، حتى لي زانتيري يعني ما بقاش بزاف، ولكن نقولك خصك تخلص هذاك لو كابيتال. حاجه واحده اخرى، تقدر توصل مثلا ديزون 2040 وغناك الله سبحانه وتعالى ولا عندك الفلوس وجيتي بغيتي تخلص لهم كلشي كاش، نقول انا نخلص لكم البقيه، ولكن ما غاديش تحسبوا لي زانتيري. نقول لك لا، لي زانتيري راك قربتي تساليهم خلصتيهم كلهم، راه هنا راه باقي لك في الكابيتال في الاخر العام، باقي لك في الكابيتال 10 المليون ولا 103,526 درهم، يعني 10 المليون لين اونص اللي باقا لك ديال الكابيتال. دونك داكشي علاش هما كياخدو لي زانتيري ديالهم هما الاولين. دابا غنوصلو لسكي تري انتريسون، هو لو توتال. الوغ لو توتال شنو هو؟ في الاخر ديال ليشيونس، في الاخر ديال ملي سالا الكريدي ديالك، شحال خلصتي؟ شحال من 2133 درهم خرجت منك لمدة 25 عام؟ غنلقاو ان خرجت منك 639,936، يعني تقريبا 63 مليون و900 ولا 64 مليون. 64 مليون، 64 مليون ديال شنو فيها؟ فيها 300,000 درهم ديال الكابيتال ديالك، الكابيتال ديالك انت، يعني فلوسك اللي خديتي، فيها 27 مليون ونص ديال البنكة، 276,917، 27 مليون ونص ديال البنكة الرباح ديالها، بلوس 30,000 درهم و768 ديال لا تيفيا اللي خلصتي، بلوس لاسيرونس خدات حتى هي 3 مليون و200، يعني ديك 30 مليون اللي تسلفتيها اللي عطاوها لك رجعتيها ليهم وزدتيهم 27 مليون اخرى علين 28 مليون اخرى زدتيها ليهم، وزدتي خلصتي عليها عاوتاني 3 مليون ديال لاتيفيا، وزدتي خلصتي عليها عاوتاني 32,000 درهم، 3 مليون و200 ديال لاسيرونس، سو كيعطينا واحد الطوطال ديال علين 64 مليون بلوز اكزاكتومون 633,936 فوق واحد الكريدي ديال 300,000 درهم. بون هذا كان التفسير ديال لو طابلو دامورتيسمون. واحد بريسيزيون قبل ما نساليو، كاين بعض الخطرات طابلو دامورتيسمون اللي كيتجي على هاد الحاله هادي بحال هكذا، اللي لاسيرونس ما كيقطعوش لك كل شهر، بل لاسيرونس كيدير لك دو فوا باغ مثلا، انت ديما لو موا 3 و لو موا 8 كيقطعوا لك لاسيرونس، سا غوفيان لا ميم شوز، راه هي نفس الحاجه. بون باش ما نعاودوش الطابلو كامل، كتبقى غادي بحال هكايا كل عام، في عوض ما يقسموها لك على 12 شهر كيقسموها لك على شهرين كتخلصها، وهلم جرة في الاخر كتلقى نفس لي ريزولطا تلقاهم، غير لاسيرونس ما كتخلصهاش كل شهر، كتخلصها بوتيتر 2 مرات في العام. فوالا، دونك كان هذا لا فيديو ديالنا باش كتعرف الا تسلفتي 30 مليون على 25 عام بهذا لو طو ديال 6.5% اللي هو ان طو بلوز موان جريبي العمل.
ها شحال كترجع الكريدي ديالك، وان هاد 6.5% ماشي كيف ما كتبان. و كنتمناو كلشي يكون فهم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.